عليكم البنات؟ كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحه؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير يا ربي. اليوم ان شاء الله جيت معكم فيديو جديد، نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله. غنشارك معكم كما العاده ثاني واحد الفيديو ديال الطبيعه، ثاني البدايه من الطبيعه. تبارك الله ثاني على الطبيعه كي دايره بارة. الله طبيعه زوين. هنايا جينا للتشينفرا، كاينه واحد البلاصه كيقولوا لها داريا بيردي. كيمارش الرياضه كيجي ليها. تبارك الله شحال زوين هذيك لوطوروط اللي دايزه من هي، دايزه من هي كدير فرنسا هكا وكدير طورينو ميلانو. لي واحد الفريق ديال البنات كيديروا داكشي ديال مثلا كيدربوا تمايا معاهم المدربه ديالهم، معاهم الاستاذات، كيديروا داكشي ديال الرياضه ديال السباق. شي هنا كيجي مارس الرياضه. زياد اجي سلم، اجي قول السلام. اليوم خارجين قلت انا ندير لكم واحد الفيديو تشوفوا هنايا الدنيا كيفاش دايره. خليكم معايا نتوما غادا ان شاء الله في الطريق، غنوريكم ان شاء الله الطريق باش كنطلعوا الفوق فين ساكنين حنايا. فبعيده من هاد البلاصه، بعيده منها هكا كلشي. هنا ما كنجيو نتقداو داكشي، هنايا التشينطر ديال الاوسطا كنجيو نتقداو داكشي. اليوم خرجنا تقدينا مع الصباح، تقدينا داكشي ديال الماكله، درنا بانينوات وداكشي. جينا هنايا جلسنا هنايا، كاين الماء كاين كلشي. تبارك الله الدنيا زوينه، واحد الجو ما نعاودش ليكم، جو بارد وزوين. شناهي هاديك زيه؟ شناهي؟ الزريشه. الجبال تبارك الله. خليتهم لي نمشي عندهم. كبير كاين الريح، كاين البرد، كاين البرد بزاف. اي
نعم ايوا مشي ليه هنايا واحد القاعة ديال الافراح دايرين هنايا. بغيتي ديري شي حاجه، شي حفله ولا شي عرس ولا شي عيد الميلاد ولا شي حفله ديال العقيقه ولا كتكريها ها هي هنايا. هي دايره بها لاريا بيت طبيعه ضربها هنايا. ها هي هادي كيف كتشوفوا الدخله ديالها اللي هي هذيك الهبطه من اللي هي كتدخلي للحمامات. تدخلي للحمامات، دا الحمامات دايرين الحمامات لتحت واعره كي دايره من الداخل كتحمق. داكشي واعر داكشي نقي. كبير عندهم هاد المساحه كبيره تبارك. هنايا هادي الكراج من كيدخلوا هنايا الطوموبيلات داكشي داخله. هنايا هادي الدخله ديال الحمامات. هاي بناتي صافي شو المساحه تبارك الله شحال كبيره، مساحه كبيره. والهي الباركيج اللي هي الباركيج الدخله ديالها تحطي الطوموبيل تمايا وكتهبطي دخلي. هذا هنايا هذا حجر كيحطوا لك حاطين هذا الحجر هنايا ودايرين لك اسميتو والتاريخ ديالو وداكشي. تبارك الله هاني دايره زوينه. عيط عليه راه خرج الباركيج. شي المساحه الاخرى ثاني كبيره. كل الناس اللي كتكون الشمس كلهم كيجيبوا دوك الطابليات ديالهم كيتبرونزاو هنايا الكل كيتعراو كيتبرونزاو. صافي الناس كتجيب البلاصه عائليه، تجيب الناس كيجيو العائلات كيجيبوا الماكله وداكشي وكيجيو يضلوا هنا. لا لاريا فيردي الطاليان. البنات اللي ساكنات هنايا والسيدات اللي في الطاليان راه عارفين لاريا فيردي شنو. والمغرب بالعربيه يعني كتعني هذا الهواء الاخضر، يعني الهواء الاخضر. ثاني حجره هي محطوطه هنايا كاينه السميه ديالها هي الحجره والتاريخ ديالها والسميه ديالها. هذه هي محطوطه هنايا هي السميه ديالها والتاريخ ديالها. هنا الناس كدور كتجي كتحيد السردينه كتحيد السماطه كيديروها في التقاشر كيديروا حفيانين برك راه بحال الزربيه الزربيه الكاز ديالها يلا مقطعين. بغيت نوريكم هاهي الطبيعه هنايا كيفاش دايره ثاني في فاليدا وسطى تشيطرو. هذا دايرين هاد البلاصه كاع الناس كتجي لها هنا في الصيف
لا عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا باللايك، بارطاج مع الاهل والاصدقاء، وعاونونا باش هكا نبقى نحط لكم فيديوهات. شجعوني انا باش نبقى هكا نحط لكم فيديوهات. انا كنتعب في الفيديوهات وهذه، فضلا منكم وليس امرا. الله يسهل عليكم صعب، وبالسلامه عليكم، وخليتكم ان شاء الله على خير، وبالسلامه عليكم.